عينك رايحة ورا أي بنت وأنا مش شغال أتأكد، وبتشتكي لو جيت نكدت والنسب والملبن يا حرام لك عود علاقتنا تبوظ، وبتشتكي من لو يبوظ مش هتصالح غير وقت موت، ما تجيش تقولي معايا كلام ما خصمك وابعد عني أنا مش طايقاك، سيبني مش عايز ابقى معاك، ما تولينيش وشك تاك خصمك مجنون بجد انا مش فاهمك، مش عايز عيني تكون شايفك ولا اسمع صوتك في وداني.